يسعد أوقاتكم. بحب سلم عليكم ورحب فيكم عبر قناتي الرسمية على اليوتيوب، طبعا بالتعاون مع شبكة وطن نتورك، وهي القناة الوحيدة اللي بتحمل اسمي. بهالقناة من خلالها بتقدروا تشوفوا كل الأعمال الدرامية اللي أنا اشتغلت فيها من بداياتي وحتى آخر الأعمال الدرامية. بتأمل إنكم تشتركوا بهالمحطة هي، والوصول لها سهل جدا. بإمكانكم الوصول إلى عبر اسم جرجسجبارة.com. بتمنى إنكم تشتركوا بقناتي لأنه رح تنبسطوا كتير. دائما محبتكم بتزيدني عطاء، وإلكم محبتي. جرجس جبارة.